فتكون طاقتك ثقيلة على الأرض، حيل حيل يمشون هونا. يعني الله سبحانه وتعالى لما ذكر الناس اللي تمشي على الأرض فخورا هونا متكبر، زين هذه الأرض كيف تحس فيك وأنت كذي لو مو أنت عندك تردد عليها وأنت ماشي؟ فتخيل لو أنت أقوى من هذيل كلهم، كئيب، حتى الأرض ما تبيك. طيب، هذه جزء من الأعراض إذا كان الإنسان عنده خلل في المقامات. الجهاز الهضمي، خلل في غدة البنكرياس اللي هو مقام، اللي يسمى مقام الضفيرة الشمسية، لأنه هو related يسمونه للسن انرجي، لطاقة الشمس. عشان كذا دائما اللي عنده مشاكل في المعدة والأمعاء يلبس أصفر. عشان كذا الإنسان، لأنه الكبد يعتبر غدة، تمام؟ الكبد لما هو المرارة لما يتعب يفرز أصفر، المادة الصفراء هذه، فهي خلاصة الكبد والمرارة والجهاز الهضمي هي المادة الصفراء. عشان كذا سميت الضفيرة الشمس أو مقام الشمس. كمان نسبة، وكمان تعرض هذا المقام للشمس كثير يعالجه، أو لبس اللون الأصفر لمقام الجهاز الهضمي كامل مع الكبد والبنكرياس والمرارة. لما يكون عندك خلل في المقامات، وانت كرجل لما يكون عندك خلل في مقام الجنس او العجز يسمى، اوكي، اللي هي منطقة العجز هذه، شنو حياتك؟ عبارة عن شخص راح يكون عندك كالآتي وانت ما تدري: عديم الثقة في ذاتك، عندك مشكلة في ثقتك في نفسك، عندك مشكلة في الثقة في الآخرين. حتكون واحد من اثنين: يا هايبر سكس اكتيفيتي، يا لو اكتيفيتي سكس، لو اكتيفيتي سكس، اوكي. يا يكون عندك خمول في طاقة الجنس وما ترغب فيه، او يكون عندك شو يقولوا له مسعور، اوكي. حتى الكلب اي شيء متحرك تبغاه. الاثنين ترى اخوان، نفس الغدة ان كانت نشطة يكون الإنسان اكتف لدرجة النشاط ماله لدرجة العصبية، وإن كانت خاملة يكون الإنسان خامل ما عنده طاقة للحياة ولا شيء. نفس الشيء اللي عنده مشكلة في مقام الجنس أو العجز، يكون مسعور، سعار عنده، يسمونه سعار جنسي، اوكي. يسوي عادة سرية كثير، يروح مع بنات كثير، يروح مع كل شيء، مع جيز، مع شيميل، ما يوفر. الله استغفر الله طلع كبدي. انزين، آسفة لأنه لا حياء في العلم، أوكي. والبنت كذلك. زين، لما تكون كذا ترى لا تعتقد أنك أنت صحيح جنسيا، أنت فقط عندك سعار جنسي ناتج عن خلل في مقام الجذر ومقام العجز، واللي هو مقام الجنس. عندك خلل زي خلل الغدة الدرقية، هايبر أكتف، ونهايته مش حلوة. طيب، هذه الأمور لما تصير عندك وش تسوي لك؟ تسوي لك عدم قبول من الآخر، وبالأخص الأنثى، وانت ما تدري. تقبل على زواج يفشل، تعاشر واحدة تفشل، تخونك أمور كثيرة أنت مستحيل تحط أن السبب فيها أن عندك خلل في هذا المقام. أنا قاعد أعطيكم عوارض بسيطة، شو يعني هرمونات، أنا أسميها مقامات. لكن لو بكلمكم بلغة الطب هي هرمونات، راح يجي يقول لك تستوستيرون، استروجين، تستوستيرون، استروجين. تستوستيرون مسؤول عن الذكورة، استروجين مسؤول عن هشاشة العظام. عظام مين وذكورة مين وبلاوي مين؟ ده الهرمون مسؤول اني اعيش والارض تقبلني، او مسؤول اني اكون مكروه حتى من تراب الارض. ليش؟ لاني عبارة عن جثة ماشية على الارض ما فيها روح، جثة كئيبة. النبات كذا وانت ماشي على عشب النبات يسبك. اي شيء فيه روح حولك يكرهك، ما يتقرب منك، منفور. ان كان ما عندك روح تكون انسان الناس تنفر منه. فلخبطة الهرمونات ما هي شيء سهل. اختصروا لكم بالاستروجين، يلا يا شباب خذوا روحوا الجيم خذ تستوستيرون. يلا يا بنات روحي خذي حبوب استروجين ترفعين هرمون. الله، حسبي الله ونعم الوكيل على كل دكتور وعالم وطبيب وصيدلاني
لم يتعمق في علم الجسد الإنساني